رهيبة، جربوها بهاي الطريقة، شي خرافي. اول شي نخلي شوية مي، شكر، ونخليه على نار متوسطة بس يتغير لونه، نحركه شوية وننصي النار. وهسه نخلي المكسرات، راح اخلي بندق، وطبعا تقدرون تخلون فستق او لوز او اي شيء. نخليه على نار ضعيفة في دقيقتين، نخليه على ورق زبدة. هسه نخليه يبرد ونخليه بمحضرة او خلاط. وهيك صار عندنا قهوة، مي دافي، وحليب من حليب محمود. نخلي كمية جبن كريمي او جبن مثلثات، وشوية فانيلا، ونخلطها. وهسه ننزل الكريمة بس تكون كلش باردة، طبعا اذا حابين بس خلوا كريمة بدون جبن. وهسه نخلطها، وهيك صارت عندنا الكريمة. ونخلي مسحوق البندق والكراميل. عندي هنا dark chocolate، ونخلي عليه شوية زبدة وشوية حليب من حليب محمود. هسه نذوبها بالمايكرويف او بحمام مائي، وهيك تصير عندنا. عندي هنا قالب، ونخلي شوية كريمة وبسكت، ونخليه بالقهوة والحليب، وكريمة بعد، برتقال ونصفطه، وكريمة. وهسه ننزل الشوكلت. وهسه عندي مسحوق البندق والكراميل، نخلي شوية لي فوق. وهسه نخليها بالثلاجة أقل شي ساعة.